كلشي كيحلم انه يجي الميريكان ويخدم ويدير فلوس ويدير مشاريع ويولي لاباس عليه ويولي ملياردير ويدي عائلته للحج ويبني لهم الدار وكذا وكذا. ولكن فاش كتجيو الميريكان ستنصدمون بالواقع المر. الغربه ماشي مشكل، نقدروا نقولوا ما كايناش الغربة هنا، دغيا كتولف، ولكن كاين stress وكاين الضغط، كتولي مفقوس، كتولي مستوه، كتولي ساته، كتولي تخمم، ما الشيب كينوض لك قبل الوقت كما كتشوفوا. هذه هي امريكا. مهم ما علينا. كتحلم انك تخدم هنا في امريكا. كيفاش غتخدم؟ بواحد الطريقة سهلة بلا ما تسول حد، بلا حيتاش اصلا الا جيتي هنا كتسول العرب ما غيقولوش لك، ما غيجاوبوكش، شي غيجاوبك شي ما غيجاوبكش. غتمشي غتدخل الانترنت، غدير واحد الموقع اللي شهير وهو Indeed، وتقلب على الخدمة اللي خدمتي، اللي باغي تخدم، يعني اللي باغي تخدم. خاصة ضروري تكون عندكم اللغه. الا جيتو هنا في الاول وما عندكش اللغة غتكرفسوا. هنا في امريكا خاصها تكون عندك اللغه، ماشي اللغة زعما 100%، غير باش كديباني راسك. وخاص تكون عندك تجربه في العمل، يعني في الاول فاش غتجي راه غتكرفس في الاول، ولكن من بعد ان شاء الله الامور غتقاد، الواحد غيعرف، عفوا، الواحد غيعرف اشنو غيدير من بعد. ولكن احسن حاجة ديروها هنا هي تقراو في امريكان. شي الا خدمتو خدامي تاع السوايع غتبقاو تصادعوا مع دوك الكنس، مع شي كمامر، مع شي نماذج، غتبقاو تصادعوا معاهم. من الاحسن قراو. بالنسبة للعيالات سيروا قراو وخدموها من ديوركم، جلسي في دارك بلا ما تبقاي تلاقاي مع شي مارك، حيتاش انا مفقوسه مفقوسه مفقوسه، حيتاش عندي المشاكل في الخدمه، راه انا مفقوسه. داكشي علاش كنقول لكم هكاك. هادي راه تيقول لك سال المجرب لا تسال الطبيب. ايوا هادشي اللي كاين. المهم فاش غتمشيو، لا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الخدامي هنا احسن كتقراو، راه كاين engineering، كاين بزاف ديال الخدامي بقرايتك، ولكن اللي مطلوب هنا وهو المجال ديال الكمبيوتر، مجال التمريض، المجال مهم. هاد المجالات راه مطلوبين هنا على الجهد. بالنسبة اللي كيسوقوا الشاحنة حتى هي راه كاينه هنايا، راه فيها الفلوس، راهم فيها دخل. يعني الواحد خاصو يقرا، ماشي الواحد غير يشوف حدا رجليه يمشي لدوك الخدامي تاع السويع يبقى يتناحس مع عباد الله. دبروا على روسكم وقلبوا على راسكم فاش تجيو، سولوا على روسكم، وخدمه على خدمة راه كتوريك معارف وكتوريك حوايج جداد. الا كان شي سؤال سولوني في التعليق غنجاوبكم. بسلامه.